السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحة؟ ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وباحسن الاحوال. بغيت اليوم خرجت واحد ال vlog صغير، بغيت نديكم معايا الهري عندما كنتقدى. بغيت نديكم معايا وتشوفوا البلاصة فاش كنتقدى، وفي نفس الوقت الناس ديال الريش اللي ما عارفينش هاد الهري يعرفوه ويبداو يمشيو يتقداو عنده داكشي زوين ونقي. وهانتوما معايا البنات. هنايا تقريبا وصلنا للمحل، تقريبا وصلنا للمحل ديال متجر العائلة. متجر العائلة بالنسبة لبنات الريش راه غيعرفوا كاين في نواحي ديال تحميدانت. هانتوما البنات احنا دخلنا تشوفوا زعما كاينات الهري، زعما داكشي عندهم نظيف ونقي وكلشي. هذا الهري عنداش كنتقداو. من بعد ما جينا البنات هانتوما كيما كتشوفوا هنايا ما صورتش مزيان لان كانوا الناس، حاولت انني ما نصورش بزاف. هانتوما البنات كيبيع كلشي، كيبيع مواد داكشي ديال الحلويات وداكشي اي حاجة كتتعلق بالحلويات والمناسبات ولا اي حاجة كاينه عنده كيبيعها. يعني الحاجة اللي بغيتيها ما شاء الله عليهم، كلشي الحاجة اللي بغيتيها كاينه عنده. مش كيبيعوا الماعن ولا شي حاجة، المهم كيبيعوا دوك الحوايج اللي خاصين بالحلويات. هانتوما كما كتشوفوا اي حاجة كتعلق بالحلوه كاينه كيبيعوها، الحاجة اللي احتاجيتي لها كاينه. يعني هذا بالنسبة لي انا هري كبير وزوين، احسن ما كاين في المدينة ديال الريش. كما سبق لي وذكرت معكم راه مدينة صغيرة، يعني ماشي ما فيهاش شي حوايج كتار، وهذا الهري بالنسبة لي انا راه احسن ما كاين. ها انتم كيف ما كتشوفوا هنا دخلنا المواد الغذائية، ولا ها انتم هاد les produits ديال التصبين، يعني اللي بغيتيها كاينه، الحاجة اللي كتحتاجي لها كاينه. هاد الشامبوانات، نعم، التخادو، انا ما كنديرش الاشهار، يعني ما كنقول. ها انتم بحال هاد الضوف كيبان كيحسب ليه 34 درهم، يعني داكشي عنده صراحة زوين بزاف ونقي، الحاجة اللي حليتي عليها فما كاينه عنده. ها انتم البنات كيف ما كتشوفوا. كلشي كاين. يعني بنتي خدامه كدور قدامي. هادو مواد التنظيف، ال produit ديال الزرابي كيحسب له هاد، كاين داك ال produit كيحسب له 13 درهم، وكاين produit اخر انا غنوريه لكم كيحسب له 18 درهم. هاد ال produit زوين، سبق لي جربته، مزيون زويون، كي صراحة كينقي الزرابي مزيان، كيحسب له 18 درهم. هانتوما كيف ما كتشوفوا. وهادو مواد التنظيف ديال الماعن وديال المطبخ، اي حاجة كتتعلق بالمطبخ، les produits ديال المطبخ كلهم مواد التنظيف كلهم كاينين عنده. حيدي ها انتوما هادشي اللي كاين هنايا داكشي اللي خاص بالمناسبات، بحال عيد الميلاد اولا خطوبه اولا عرس، اللي عنده شي حاجة بحال هكا. وها انتوما المواد الغذائية البنات كلشي كاين عندهم. ها انتوما يعني الصراحة عندهم داكشي زوين ونقي ورائع ومتول. الصراحة انا كان عندهم عنداش كنتقدى كل شهر، كنمشي نهز التقديه ديالي عندهم. انا غادي نشاركها معكم شنو التقديه ديالي ديال هذا الشهر كامل، انا غادي نشاركها معكم كاملة بالتفصيل ان شاء الله. عندكم ديك الماكينة اللي كطحن اللوز، ها انتم ما كايناش. هادشي ديال الحلوة خاص بالحلويات. هادي داك هنا هادي البلاصة ديال المناسبات، داكشي اللي عنده داكشي اللي كيتحتاج المناسبات. وهادو هنايا هانتي القطاني و les pâtes. اعذروني البنات راه كنصور بالزربه لان الناس كاينين. هانتوما البنات بالنسبة لهاد الشوكولاط، واحد السيدة كانت قالت لي راه 25 درهم، فعلا انا المرة اللي فايته غلطت في الثمن. وهذا ديال جوج هذا الكبير شحال كتقول له ديال هاد الموف؟ هذا ديال جوج كيلو 900 ريال. la marque الاخرى احسن، انا جربتهم بجوج، ديك la marque الشوكولاطه زويون، marque زوينة. كيحسب لها 25 28 درهم، عندنا هنا 28 درهم. ها نتوما كتشوفوا الهري من بعيد، ها نتوما التقديه اللي هزينا. درت ديال 10 كيلو. صافي كلشي كاين عندهم. انا الصراحة نيت اللي بغيتي صافي. ما كلشي نقي وكلشي موجود عندهم، الحاجة اللي بغيتها كاينه موجودة عندهم. هانتوما هنايا فرماج، الكره ديال الفرماج احمر شحال كدير مبارك؟ مازال ما سولتش على الفرماج، مازال قال لي راه كان كيكون خير ان شاء الله. واش الكرات الكبار ديال الفرماج باش نشوف. كاين غير les tranches. كنحتاجو الفرماج بزاف. ايوا البنات، وهذا ما كان، ونرجع معكم للدار ان شاء الله ونشارك معكم التقديه ديالي كاملة ديال هذا الشهر. هانتوما البنات كما القاعدة غنبدا معكم بالحاجات ديال العبار. وبالنسبة للاثمنه كاين بعض الاخوات اللي طلبوا مني الاثمنه، باش نجي نقول الاثمنه ونقول كلشي غادي ياخذ مني الوقت بزاف وغادي يجي الفيديو طويل بزاف، غادي نطول عليكم بزاف. المهم غنحاول بعض الحوايج اللي واضحين نسربيهم لكم في الاثمنه، والحوايج اللي مهمين غنقول لكم الاثمنه ديالهم، والحوايج اللي معروفين وباين الاثمنه ديالهم ماشي مشكل. بحال دابا هنا اول حاجة عندي هنايا في la facture عندي اللوز، حسبوا ليا ب 1800 الكيلو، 90 درهم الكيلو كيف ما كتشوفوا اللوز بلدي. عندي هنايا كاوكاو 2 كيلو كاوكاو هنا كيف ما كتشوفوا البنات راه مقلي ماشي هذا، خديت من عنده 2 كيلو، حسبوا ليا ب 1080 ريال يعني 540 ريال الكيلو. المهم هاد البقال راه كيبيع داكشي نقي وزوين، ماشي زعما شي حاجة خايبة. بالنسبة للزنجلان هانتوما البنات كما كتشوفوا الزنجلان بلدي خديت شحال، حسبوا ليا الزنجلان البلدي كيحسب ليه 45 درهم، 45 درهم 2 كيلو، 2 كيلو خديت هنايا طاحت عليا تقريبا ب 1800. صافي عندي هنايا خديت شنو عندي هنا في la facture. صافي المهم انا غنمشي معكم حاجة بحاجة، الحاجة اللي عارفه الثمن ديالها غادي نقولها. كما قلت لكم البنات الا جيت نبقى ندير الاثمنه وهذا راه غادي يجي الفيديو طويل بزاف. عندي هنايا المقارونيه خديت كيلو ونص، كيحسب لها 11 درهم الكيلو. نفس الشيء هنايا مقارونيه ديال الرسول كيف ما كتشوفوا حتى هي كيحسب لها 11 درهم تقريبا، كاع les pâtes كيحسب لهم 11 درهم الكيلو. هنا الشعرية كذلك خديت كيلو. هنايا الفول ما عقلتش شحال كيحسب ليه ولا ما عقلت، نبقى عاد نقلب في la facture غناخذ الوقت، ما عقلتش شحال. هنايا خديت العطريه القرفه كانت خاصاني في العطريه كانت خاصاني غير شوية القرفه والتحميره، خديت 4 ديال القرفه و4 ديال التحميره. اللوبيا كاينه عندي خديت غير نص كيلو، مازال عندي اللوبيا. خديت هنايا كيلو ونص ديال العدس كيحسب له واقيلا يمكن 12 درهم الكيلو. المهم حنا تقريبا هادشي كله دوزناه ديال العبار. نحيد هادشي من قدامي ديال العبار باش ما هانتوما البنات هادشي الاخر اللي خديت، خديت الطون ديال ايزابيل، شحال كيحسب ليه 420 الوحدة، يعني 21 درهم الوحدة. هاد الخميره خديت وحده ب6 دراهم. عاوتاني عاودت خديت هاد الاتاي، ما عقلتش بالضبط شحال كيحسب ليه، وقيلا شي 45 درهم هكاك، 40 درهم 45 درهم بحال هكا كيحسب ليه. مطيشه خديت هادو راه الثمن ديالهم معروف، هادي راه وحده حليتها بعدا. هانتوما كي كتشوفوا البنات la vanille والخماره والكاكاو. خديت سنيده كدير شي 220 ولا 240 الباكيه ديال 2 كيلو. عندي هاد الضامتي ديال الزعفران خديتها ب 4 دراهم. عندي هاد الفروماج ديال فيتال ما عمرني جربته الصراحة، كنجيب La Vache qui rit ولا كنجيب الاطفال. هاد فيتال قلت نجربو، كيحسب لي شحال قلنا 1300، يعني 13% ال paquet كاملة فيها 96 قطعه. نسكافيه هذه خديتها ب 25 درهم. هاد الصابونه ديال 3 دراهم. بالنسبة للسكر، السكر شحال خديتو ما لقيتش. شوف la facture هنا، انا جيت نبدا نقلب في la facture غادي نتعطل. المهم تنخلي لكم الاثمنه، الحاجة اللي ما عرفتهاش غنخلي لكم الثمن ديالها في صندوق الوصف. هنا عندي السكر جوج. بالنسبة للبنات اللي قالوا لي راه بزاف ديال السكر اللي كتستهلكي، البنات راه ما كنستهلكش هادشي كله في الشهر. هادشي كله راه ما كنستهلكوش في الشهر، تقريبا كناخذ وحده كاملة اللي كتكفيني ما بين تقريبا ما بين الا لاحظتوا هاد الشهر ما جبتش السكر ديال ال morceau ديال القهوة، هذه تقريبا كتكفيني ما بين اتاي وبين القهوة وبين تقريبا كلشي كنحتاجو. كنجيب ديك ال paquet ديال سنيغال الا بغيت ندير شي كيكة ولا شي حاجة، وزائد كيشيط ليا منها داكشي باش كنجيب جوج. فاش كتشيط ليا منه انايا بغيت نصايب العسل على حساب رمضان، وداكشي باش كان نجيب بزاف، كنحاول نشيط باش نصاوب العسل ديال الشباكيه ان شاء الله هاد رمضان. واخا عندي هنايا واحد الزبدة بلديه بقات عندي وحده من الشهر الفايت. بالنسبة للبنات اللي قالوا لي كذلك ديريها لقاش درتها في الكرتونه ديال رمضان، قالوا لي ديريها في الثلاجة، راه فعلا داكشي اللي درت، راه كنديرها في الثلاجة ومن بعد فاش كنبغي عاد كنحطها في الكرتونه ديال رمضان فاش كنبغي نصور. حتى بالنسبة واحد النقطة عافاكم البنات، بالنسبة لسميتو، بالنسبة العدس والشعريه وداكشي اللي عندي في كرتونة رمضان، بعض الاخوات قالوا لي ديريه في بقاي فاش تجيبي جديد حطيه واستعملي القديم. راه فعلا البنات داكشي اللي كندير، غير كنحاول انني نحافظ على داك نفس الكمية اللي عندي اللي خبعت، كنحاول نعاود نردها. اما انا راه داكشي اللي كندير. واخا البنات عندي هنايا الزويته لوسيور كدير شي 1300، حتى هي 1300 وشي حاجة القرعة ديال 5 يترو. نرجع هذه لهنا. خديت هنايا هاد السميده ديال الحرشه، السميده ديال الحرشه هادي حسبها ليا 640 ديال 5 كيلو، هي 640 زائد هادي ديال الفينو حتى هي حسبها لي 640. وخديت ال force ديال 10 كيلو موني حسبوا ليا ب 960 ولا 940 شي حاجة بحال هكا باش حسبها لي ديال 10 كيلو. بالنسبة لواحد الاخت قالت لي هذا كناخذو في الرباط ب 25 درهم. فعلا عندك الحق، انا المرة الفايته غلطت في الثمن، المرة الفايته. هذا عند في الرباط الا كيتباع عندكم 25 درهم، انا هنايا خديته 28 درهم. راكم عارفين المسافة بعيدة وهذا ضروري كيكون شوية ديال الزيادة. هذا خديته ب 28 درهم. المرة الفايته انا غلطت في الثمن، يمكن القرار قلت 35 درهم ولا عرفت داكشي اللي قلت. هذا 28 درهم باش خديته، باش نصحح داكشي اللي كان اللي وقع. بالنسبة لاشنو اخر، خديت الملحة هذه 6 دراهم كناخذ هذه كنتهنى، ما كنبقاش كاع كنفكر في الملحة ولا في شي حاجة اخرى، صافي كتبقى عندي كدوز لي مده. واشنو اخر، ها نتوما البنات خديت هذه ديال السمن البلدي، راه من الانتاج ديال تعاونية حليب الريش، يعني زويون، انا سبق لي وجربته زوين رائع. خديتها هذه فيها كيلو 70 درهم، هذه فيها كيلو كدير 70 درهم. بالنسبة هنا غادي ندوز معكم المواد التنظيف. خديت اوني كيدير 12 درهم، هادي خديتها كما سبق لي وذكرت معكم، راه كناخذ شهر كناخذ فيه مسحوق وشهر كناخذ فيه liquide. هادي 130 درهم باش خديتها، فيها 5 يترو. خديت هنايا الشامبوان، خديت هذا للدراري ب 30 درهم وهذا 25 درهم. خديت الصابون ديال الطوس، هاد المرة خديت غير هادو لان مازال عندي، فكرت انني ننوع. خديت هذا صابون الكف. دابا نشارك معكم واحد الطريقة باش كنصاوب به الصابون ديال الماكينة. الصابون ديال الماكينة ديال الصابون كيدار زعما كنصاوبو من واحد المعجون خاص بالماكينه ديال التصبين. دابا نشارك معكم الطريقة ان شاء الله. شنو اخر خديت؟ هادو ما عرفتش كاع شحال حسب لهم، لا ما عرفت. هادو ديال الفريغو ديال ال congélateur، باش فين كتجمعي الميكات. هانتوما بلاستيكات ديال الفريغو. خديت هاد ال goutte à goutte معطر، حسب ليه 13 درهم. خديت هذا حتى هو تقريبا 20 درهم، جربته الشهر الفايت وعجبني، عاودت خديته حتى هاد الشهر. خديت جافيل كلوريل. الصراحة البنات هاد جافيل كلوريل راه رائع والله العظيم الا زوين، يعني دقه بطلة، يعني ماشي شي حاجة زعما كدير منه غير واحد الكمية بسيطة، مجهد الصراحة. كنستعملو لكلشي الصراحة، كنستعملو للحوايج، كنستعملو للتنظيف، كنستعملو لكلشي، كلشي كنستعملو ليه. شنو اخر؟ نسيت ما ذكرتش معاكم confiture. خديت هاد الطاس ديال 5 كيلو ب60 درهم تقريبا كيدير. وخديت هاد اللعيبة هادي، دابا نشارك معاكم شنو بغيت ندير بها. هاد اللعيبة زوينة كتحتاج هكا في المطبخ. خدينا حسبها ليا، الثمن ديالها مكتوب فيها 15 درهم باش حسبها ليا. وصافي البنات، هذا ما كان، هذه هي التقضيه ديالتي كاملة. ودابا غندوز معكم الكرتونه ديال رمضان ونوريكم اشنو زدت ليها، اشنو زدت فيها. طبيعة الحال راه شاركت معكم هنايا داكشي اللي زدتو فيها، غادي نشاركها معكم. هانتوما البنات بالنسبة لكريتينا د رمضان كيف ما كتشوفوا تبارك الله راه بدات كتعمر شوية، ما بقاتش كيف ما كانت. هانتوما هنايا ديك العسل اللي كنت شاركت معكم ديك النهار، الزيت. بالنسبة للسكر الا لاحظتوا راه تزاد عندي هنايا السكر بزاف. هادو شي لعيبات ديال الفطرة اللي كيشيطوا ليا. هادو هنايا هنا هذيك ال boîte، ديك الباكيه ديال الزبدة اللي كنت درت معاكم المرة الفايته. هاد الشهر ما زدتش، خليت غير وحده كيف ما سبق لي وذكرت، راه كانت في ال congélateur عاد جبتها دابا. ما زدتش الزبدة البلدية، ما زدت السمن. انا دابا سبق لي شاركته معكم في التقضيه ديال رمضان، غير دابا اللي جبتو. مازال ان شاء الله نزيد الزبدة. وهنايا العدس، انا بالنسبة ليا هاد الكمية ديال العدس كافياني تقريبا، هنا 2 كيلو ديال العدس كافياني، ما غاديش نزيد مازال. هنا الشعرية خاصني نزيد واحد شوية، عندي تقريبا هي كذلك عندي واحد تقريبا شي 2 كيلو ديال الشعرية اللي عندي هنا. عندي هادشي هنايا سنيده، عندي 3 د الباكيات درتهم في هاد البلاستيكه لان كتساس كما كتشوفوا. عندي شي لعيبات هنا ديال الذرة، ديال عفوا ديال الطون. هانتوما كل مرة كل حاجة من نوع، كل مرة كنخبي شوية. هنايا هادشي اللي عاد شاركت معكم دابا من قبل ديال هذا الزنجلان، هادشي راه ما يبقاش ديما هنايا. انا دابا خصني نوجد الزميطه ديالي، خصني غير نكمل لها القوام ديالها، مازال خاصني شي حاجة قليله في القوام ديال الزميطه. هذا الزنجلان وهذا اللوز درتو هنايا في هاد الميكا لان تقطعت ليا داك ال sachet تقطع. هانتوما هنا شنو عندي هنايا دايرة هنا عندي الحمص كذلك البنات. هاد الكمية ديال الحمص كافياني، ما غاديش نزيد 2 كيلو تقريبا هنايا ديال الحمص، مكاملاش 2 كيلو. هانتوما البنات السكر اللي كنزيد انا غير دابا تقريبا زدت 3 ديال البواطات اللي زدت ديال السكر، لان البنات ما بالنسبة للعسل انا كنصايبها بهذا السكر. كاين اللي كيصايبها بالقالب، كاين اللي كيصايبها بسنيده، حتى بهذا كتصدق الصراحة. كما كتشوفوا هنايا داك الكاوكاو زدتو هنايا سميتو هنايا الزيت في الاول كما سبق لي شاركت معكم كانت عندي غير هادي، دابا زدت هادي هنايا. هادي راه عمرتها بالزيت، زيت الرومية، زيت عادية ماشي البلدية. وهذا ما كان البنات. المهم مازال خاصني شي حويجات كيف ما سبق لي وقلت البنات، راه التقديه ديال رمضان ما عندك من لاين، ما عندنا من لاين عليها، راه ما عندنا من لاين عليها، راه ضروري نتقداو التقديه ديال رمضان. غير كما سبق لي وذكرت كنحاولوا اننا نعاونوا وصافي، نعاونوا التقديه ديال رمضان وصافي. رمضان راكم عارفين البنات المصاريف ديالو كثيرة، وهذا داكشي باش كنحاول اننا نعاون التقديه ديال رمضان وصافي. كنقص عليا، المهم نقص كمية لا باس بها، ما غاديش نكر ان هادشي ما غاديش يدير والو، راه كمية لا باس بها. ترى فاش غير تحيدي عليك داكشي ديال الشباكيه وداكشي ديال الزميطه وداكشي، راه بحال حيدتي الاغلبية. بلا ما نهضر على داكشي اللي كنستعملوه في وسط رمضان، راه داكشي راه ضروري، راه هو لابد. المهم البنات هذه هي كريطينتي ديال رمضان وهادشي اللي تزاد فيها. هو رمضان تبارك الله تبارك الله، راه الوقت كطير ان شاء الله، راه ما بقى ليه والو، راه يعني تقريبا بقى له شهر تقريبا اللي بقى ليه، شهر نيشان تقريبا اللي بقى ليه. وان شاء الله باذن الله الله يدخلو علينا بالصحة والسلامة، ونطلبوا ربي يبلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين ان شاء الله باذن الله. واللي في امنيته شي حاجة يتمناها ان شاء الله ويدخلو علينا بالصحة والسلامة. هذا اللي كاين البنات، ونخليكم الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله.